بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو مهرجان الحمويات بمحافظة الحريق. هذا يعتبر المهرجان السابع، والنجاح متواصل ويحسب محافظة الحريق ويحسب للأهالي نجاح هذا المهرجان. طبعا المهرجان السنة هذه قام على جهود مبذولة من وزارة البيئة وبلدية الحريق، وكمان نشاهد مثلا مهرجان الحمضيات متنوع اللي هو فيه قسم الحمضيات اللي هو يعتبر القسم الأساسي في محافظة الحريق، كذلك داخله بعض الإنتاجات الشعبية مثل التمور والعسل، كذلك الأسر المنتجة مساهمة. ونلاحظ الزوار في السنة هذه ما شاء الله بكثافة في هذا المهرجان دلالة على نجاح هذا المهرجان. فنشكر كل واحد يبحث عن الجديد في المهرجان. ومهرجان الحريق طبعا أقيم في هذه المحافظة بنجاح إنتاج الحمضيات في محافظة الحريق. محافظة الحريق إنتاجها في الحمضيات تضاهي الدول المتقدمة زي لبنان وزي ذا، وأنتجت محافظة الحريق إنتاج من الحمضيات يعتبر من أجود إنتاج الحمضيات في المنطقة الوسطى. كان الإنتاج في محافظة الحريق من الحمضيات إنتاج طيب. اهلا وسهلا باكستان، كيف الحال؟ شو اخبار؟ طيب الحمد لله. اهلا وسهلا بالمهرجان. ثانك يو.
وسهلا ومرحبتين، يا لو سهلا مليونين، يا مرحبا يا مرحبا، يلا حيهم يلا حيهم، حياكم الله جميع. Thank you. Welcome. شكرا. Welcome, welcome, welcome. 1000 welcome, welcome. 1000 welcome. And this حريق welcome. Thank you so much. يا مرحبا.